Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك. حتى القناه ديالي من زينتي، الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا، تفعل الجرس باش توصلك ديما جديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين ديالكم. مؤخرا وليت تركز لكم بزاف على لي فيديو ديال لا كومونيكاسيون، حيت البروبليم اللي لاحظتو بان عندكم هو او نيفو د لا كومونيكاسيون. ما تقدروش تكومونيكيو في لي ديفيرونت سيتياسيون د لا كومونيكاسيون. هادشي علاش قررت انني نبدا نكثر لكم من هاد الانواع ديال هاد لي فيديو هادو باش تستافدوا ان شاء الله. والا لاحظتوا مؤخرا وليت تدير لكم لا فيديو تيكون في الاخر ديالو اكزرسيس دابليكاسيون باش تشوف راسك واش فهمتي الدرس ولا ما فهمتيش. والحمد لله الحمد لله ان فاش تنعطيكم شي اكزرسيس لا بلوبار فيكم تيجاوب بدي فراز اللي هما كوريكت 100%. هذا دليل على انهم فهموا الدرس، والحمد لله هذا فضل من عند الله عز وجل، وفضل الحمد لله وفضل حتى نتوما تيرجع لكم بطبيعه الحال حتى تفهموا وتتكونسونطراو معايا. درس اليوم تا هو ان شاء الله درس في لا كومونيكاسيون، وغادي يكون في اكزرسيس دابليكاسيون في الاخر ديال الدرس. حاول تكونسونطرا من الاول حتى الاخر في لا فيديو، تفرج فيه وتبع هذاك السير، وفي الاخر خرج التمرين وخليه لي في كومونتير باش نشوفوا صحيح ولا لا. وان شاء الله غادي يكون صحيح باذن الله، غير الا تبعتي وحليتي دماغك غادي يجيك صحيح. ما تبخلوش عليا بلي كومونتير، ما تبخلوش عليا بلي بارطاج مع لي زامي ديالكم، لا فامي ديالكم، في لونطوراج ديالكم، باش تعمل ان شاء الله الفائده. درس اليوم درس مهم في التواصل وغادي يفيدكم ان شاء الله بزاف. غادي نوريك دي تكنيك باش تكومونيكي تو سامبلومون وتبان بانك tu as bien maîtrisé هذيك لا لونغ، بانك تتميتريزي مزيان هذيك لا لونغ اللي هي لا لونغ فرونسيز. علاش؟ حيت نستعملوا دي زاستوس اللي هما مهمين، وتتكون انت دابا ولا انت تتشوفوا شي ناس تيجاوبوا بهاد لا فاصون هادي، تتقول واه هذا كي دار لها شنو هادي اللي قال، ما تتفهمهاش. اليوم ان شاء الله غادي تفهموا وغادي تولي انت تستعملها، حيت غادي نوريك التكنيك ديالها كيفاش نديرو نستعملوها بكل بساطه. حاولوا تركزوا معايا او ماكسيموم، الله يعطيكم الصحه. حاولوا تجبدوا اجنده ولا دفتر ولا شي حاجه وركزوا معايا. مثلا شي واحد سولني مثلا قال لي مثلا vous prenez de la crème. Vous prenez de la crème. Vous prenez de la crème. واش تاخذ كريم، واش تاخذ الكريم. vous prenez de la crème. هذا لو فيرب prendre، فهمتي؟ vous prenez de la crème. فاش تيسولني شي واحد هذا السؤال هذا ما تقولوش oui je prends la crème. لاحظتوها تجي شويه ثقيله، بحال شي واحد قال لك واش تاخذ هذه، ما تقولوش ناخذ هذه، لا، خصك تجاوبو بواحد الطريقه. مثلا تقول له ناخذها. مثلا قال لي هذا دابا سولني قال لي فو بروني دو لا كريم، غادي تقول له ناخذو. لا لاحظتوا ديك الهاء، هذيك الهاء كيفاش ديرو تقولها، انتبه معايا ما تبقاش تعاود هذه. دابا هاد لا كريم هذا هو اللي سولني عليه، سولني على هذا ياك، سولني على هذا، كاين ولا ما كايناش؟ وهذا شنو سابقو واحد دو. هذيك دو هي اللي تنخدموا بها حنايا، دو ولا ان ولا المهم اغلبيه ديال البريبو تكون ارتيكل هي اللي تنخدموا بها. حاول تركز معايا الله يعطيكم الصحه. دابا قال لك واش تاخذ لا كريم، بغيتي تقول له تقول له وي. تابع معايا. فو شنو تتولي؟ هذه ديجا شرحتها لكم، تتولي جو. وي جو. هذه شنو تتولي؟ هاد الضمير شنو تيولي او ان. ولكن اذا التقى ساكنين تنحذفوا ما سبق. كاينه ولا ما كايناش؟ هادشي قريناه ديجا. اللي ما شايفش لي فيديو يحاول يرجع لي فيديو. تنزيدوا لو فيرب اللي هو بروني فاش في جو. تنقول لك وي جون برون، وي جون برون. تتسمعوها غالبا، انا متاكد تسمعوا هاد، تتقول لك وي جون مثلا جون برون، جون في. تتسمعوا هاد اون، ما تتقولوا منين جات هاد اون، شنو تيقصدوا بها؟ هذا ضمير تيتسمى برونو. على من دابا ضمير هاد برونو على من تيعود هنايا؟ هاد الضمير هذا على من تيعود؟ هاد الضمير تيعود لي هنا على لا كريم. وي جون برون ناخذو، يعني تيعود لي على لا كريم. باش ماشي نقول لك وي جو برون لا كريم تجي شويه ثقيله، تقول له وي جون برون. فهمتوا؟ تتمنى الفكره تكون بانت لكم. لاحظتوا تتبان الجمله زوينه، تتبان الجمله زوينه، وانك تعقل هذه اللغه هذه. تتمنى الفكره تكون بانت لكم. هذا الشيء اللي غادي نوريكم ان شاء الله اليوم، وغادي نتعلموه وما غاديش يبقى عندكم اشكاليه فيه، وتبداو تقولوه تو سامبلومون بواحد لا ميثودولوجي بواحد لا فاصون اللي هي ساهله، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. تتمنى الفكره تكون بانت لكم. فهمتوا؟ نزيدكم جمله اخرى باغ اكزومبل. مثلا شي واحد تيقول لك، انتبه معايا، مثلا تيقول لك بالاسود، تيقول لك افيفو دي فخير، افيفو دي فخير، واش عندك اخوه؟ عندك خوتك؟ هانتوما ركز معايا، تيقول لك افيفو دي فخير، افيفو دي فخير. هل عندك اخوه ولا واش عندك خوتك؟ ما تقول له عندي خوتي، تقول له عندي. دابا فهمتوا ولا فهمتوش؟
مثلا تقول له وي وي، تابع معايا، قول لا تدير هنا افيفو يعني لو فيرب اين فيرب، هذا فيرب. هنا بعدا علم الفيلم داير لا الى فخير، يعني اون شنو ترومبلاصات لي، اون رومبلاصات لي فخير. وهنا شنو لو فيرب اللي هنا عندي؟ لو فيرب افوار، تنقول جي tu as il a nous avons vous avez. الوغ تنقول جو شنو تنديرو فيه؟ تنديرو اي، تنقول لك وي جون اي، وي جون اي، نعم عندي، نعم عندي، حيت اصلا لو فيرب افوار هو ديال الملكيه. فاش نقول لك جي غير جي بوحدها يعني عندي، جون اي عندي، ولكن على من تتعود على الاخوه، تنقول لك وي جون اي، وي جون اي. فهمتوا ولا فهمتوش؟ حاولوا تعقلوا عليها الله يخليكم. الوغ شتو شي حاجه اللي هي ساهله، يكفي التركيز، يكفي التركيز وركز مع الشرح ديالي الله يخليك، وان شاء الله غادي تولي تستافد وغادي تولي تقول دي فراز بواحد لا فاصون هي ساهله ماشي هي صعيبه ان شاء الله. فهمتوا؟ حاول غير تركز واحد شويه وغادي يجيك ان شاء الله ساهل. نزيدكم باغ اكزومبل اون اوتر فراز، مثلا غادي نقول لك مثلا vous avez، vous voilà vous avez، ولا ما نديرلكش فو، درت لك فو بزاف ديال فو هنايا نبدل لك. مثلا نقول لك tu as acheté un cadeau pour فلان، مثلا tu as acheté un cadeau pour ton ami. Tu as acheté un cadeau pour ton ami. شريتي كادو لصديقتك، شريتي كادو لصديقتك. عرفتي كدير تجاوبني، مثلا غادي تقول لي وي وي وي. شنو على من داير الفيلم دابا؟ هنا داير لي على كادو، شتو داير لي على كادو. الوغ وي tu شنو تتولي جو. الوغ وي جون اي، حيت هذا لو فيرب فاش لو فيرب اشتي في الباسي كومبوزي، جون اي اشتي. وي جون اي اشتي، نعم اشتريته، نعم اشتريته. الوغ هذه على من تتعود لي على هذه بطبيعه الحال. فهمتوا ولا فهمتوش؟ نعم اشتريته. tu as acheté un cadeau pour ton ami. وي جون اي اشتي، نعم اشتريته. شنو هو اللي اشتريتي؟ الكادو. تتمنى ان الفكره تكون باتكم، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. هادشي كنتو تسمعوه وكتيبان لكم في شكل، تتمنى ان دابا ما يبقاش يبان لكم في شكل، يولي يبان لكم بانه شي حاجه اللي هي عاديه. واش فهمتوا؟ تتمنى ان الفكره تكون بانت لكم، تتمنى ان الفكره تكون بانت لكم. الوغ مثلا نبدا، مثلا vous prenez de la crème. Oui, j'en prends. Avez-vous des frères? Oui, j'en ai. Tu as acheté un cadeau pour ton ami? Oui, j'en ai acheté. تتمنى الفكره تكون باتكم وما تخطئوش شي مره اخرى. راه نقدروا نديروا النفي، حنا درنا هنايا لا فورم افيرماتيف، راه نقدروا نديروا لا فورم نيجاتيف صيغه النفي، نقدروا نديروها، وتي الا درناها راه ساهله ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. فهمتوا ولا فهمتوش؟ يمكننا نديروها وعاديه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. حاولوا تقيدوا الله يخليكم هذا الشيء، باش غادي نعطيكم واحد ليكزيرسيس نتوما ان شاء الله غادي ديروه، نتوما غادي ديروه وغادي تخليوه لي في الكومونتير. غادي نعطيكم واحد لي فراز نتوما غادي ديروهم وغادي تخليوهم لي في لي كومونتير. تتمنى الفكره تكون باتكم، ما بغيتش نطول لكم بزاف لا فيديو باش ما تلفوا ما والو. مثلا غادي نسولك واحد السؤال، ركزوا هما لي كيسيون غادي نعطيكم. مثلا غادي نقول لك tu as des animaux. tu as des animaux. عندك حيوانات. tu as des animaux غادي تجاوبني. فهمتي؟ غادي نسولك سؤال اخر، مثلا tu veux un café. تريد قهوة؟ غادي تقول لي نعم اريدها. واش دابا فهمتوا؟ بلا ما دير هذاك التكرار. تتمنى ان الفكره تكون باتكم، الوغ لي كيسيون عطيتكم tu as des animaux و tu veux un café. فهمتوا؟ غتجاوبوني غير بصيغه العاديه بلا ما ديروا لي صيغه النفي، تجاوبوني بلا فورم افيرماتيف كيف شفنا حنايا هنايا في الدرس. تتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم خفيف ظريف، مابغيتش نطول لكم فيه باش ما تلفوا ما والو. ليسونسيال بوغ مو هو انك تفهم هاد الغايغ غراماتيكال، تفهمها كيفاش درتها. الا فهمتيها كيفاش درتها في الجمله الاولى، الجمله الثانيه، الجمله الثالثه، وتصوب هاد لي دو فراز، الوغ tu es capable تولي كابابل انك تقولها في لي ديفيرون فراز. ما غاديش تبقى عندك اشكاليه واش غادي ندير واش ما غاديش ندير. في الفورم افيرماتيف راه ساهله، الفورم نيجاتيف حتى هي ساهله، تندخلوا نو با.
فهمتوني ولا فهمتوش؟ تنتمنى ان الفكره تكون بانت لكم، ماشي شي حاجه اللي هي ساهله، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، قلت لكم ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه وماشي شي حاجه اللي هي سهله، يكفي التركيز. تنتمنى انكم تقيدوا الدرس. هذا الدرس هذا غادي تلقاوه في الديسكريبسيون في لو لين تبارك الله، غادي يعطيك واحد غادي يصيفطك للسيت ديالي فيه غتلقى هذا الدرس هذا. خذوا لكم كتجي بالك مزيان في السبوره وقيدوا ويبقى عندك ديما. تنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليه بلي كومونتير، ما تبخلوش عليه بلي لايك والبارطاج مع في لونطوراج ديالكم لي زامي في لي ريزو سوسيو. ما نحتاجش نوصيكم على هذا الشيء هذا. كان معكم باذن الله الامل، نلقاكم في فيديو تاني تنقول لكم السلام عليكم.